بحي النقابة وحي ناقبها، بحي النقابة وحي ناقبها، بناشد سيادته يكتسبها. بحي النقابة بحي ناقبها، بناشد سيادته يكتسبها. لا تهجم علينا فلول الأعادي تحارب مصيرنا وتفضي جيبها. مصيرنا يا ريس معاك لو تشاور، مصيرنا يا ريس معاك لو تشاور، مصير اللي ظهره في ظهرك مجاور، حابب وجودك مصدق وعودك بيحمي النقابة بكل المحاور. نقبنا المشاكس نقبنا البريء، نقبنا المشاكس نقبنا البريء، تاريخ النضالي قدوة وجريء، يمرر قانونه ويعزف لحونه عشان لو تخونه يضيع الطريق. نقبنا اللي مرر قانوننا الجديد لأولها مرة بعزه المجيد، لأولها مرة في دستور بلادنا نلاقي قانوننا بنصه الفريد. محامي وبعرف أكون التزامي، محامي وبعرف أكون التزامي بشكلي وفكري وبرضو احترامي، بحاول أوصل عن كل دولة بإن المحامي أكيد مش حرامي، ولا عمره كان انتهازي ووغد، ولا عمره كان انتهازي ووغد، ولا عمره يرجع في كلمة ووعد، لأن المحامي التمام الشريف هو اللي يسبق والكل بعد. فيا ريت يا ريس يا فخر النقابة يا وجهة وقيمة نلاقي استجابة لعز وكرامة شأن المحامي، علشان يا ريس بقينا في غابة. أخيرا بنشكر جنابك كتير لأنك وفعلا مهامك كبير، مهام اللي قلبه يساعد جميع علشان نقابته بيسعى بضمير. محامي وشاعر بلغ من زمان، مثقف وفاهم وعندي لسان، بدافع بقلبي عن ابني عاشور لأن في غيابه يضيع الكيان. شكرا جزيلا. شكرا للأستاذ محمد معروف.